باهي، سمعت بيكم ماكمش قايمين بالواجب، على خاطر هكاكا تو باش نربيكم. عنا تو جماعة الانيم متاع طبقات مختلفة، ما تخافوش، ماهوش واحد باش ياكل اكثر من الاخر ولا حاجة، الكلكم قد قد عندي. وعلى خاطر هكاكا حضروا رواحكم توا. كان تحب ترى العصا اللي باش تهزك للدنيا الاخرى نسميها سايتاما. عاد انتي صاحبي عندك انتي هذا المضرب وانا عندي سيف، وديما نحاربوا مع بعضنا. déjà نعرف الاغنية اللي تحبها، يا ليلي يا ليلى ايش باش نشكي لك يا عادش تعجبني الاغنية. هيا جا دورك يا بوكرعين. انا سيد بوكيمون. نفس الشيء يا سجين بوكيمون. انا نحب نكون افضل بين الجميع. باهي تراها الكرة. ايش باش تخليك تهزمني؟ انا نينجا ونجم نقلبك في لحظة، وما عمره ما كان السلاح اللي في يدك تا رجلة. مانيش مصدق، انت الشخص اللي يلعب بوراق الفروخ. غلط يا صاحبي، ماهوش ورق عادي، هذاك اكزوديا المحرم دوليا. باين فيك قديتني اكيد، وتو باش نهاجم نقاط الفيتامين متاعك. مش بهالسهولة صاحبي، نفعل بطاقة الفخ متاعي. أوه. سكر فمك. كان ما زلت تقول او مرة اخرى تاكلها في وجهك. ما تقولهاش فريزر. أوه.